عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اسألوا أحمد صبحي منصور. السؤال اليوم حقيقة كنت أجبت عليه قبل ذلك أو على بعضه، يعني في حلقة أعتقد في برنامج لحظات قرآنية عن صحابة الفتوح لم يكونوا يعني رحماء بينهم على حسب ما أتذكر يعني. لكن هو جاء سؤال تاني في نفس الآية اللي هي الآية 29 من سورة الفتح: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين منعوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. يعني نعطي تدبرا إضافيا في الآية. أولا، محمد، كلمة محمد جاءت في القرآن الكريم 4 مرات، وجاء طبعا اسم أحمد في سورة الصف، يعني نقول 5 مرات. لو احنا طبعا تذكرنا موسى عليه السلام هتلاقي ان يعني موسى ذكر اكتر من محمد، وابراهيم ذكر اكتر من محمد. طبعا لا يعني هذا لا يعني شيئا يعني، لكن ده بالمناسبة يعني محمد عليه السلام قلنا انه ذكر بالاسم محمد في 4 آيات. الآية 144 من سورة آل عمران: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. يعني هنا السياق هنا أن محمد مجرد رسول، خلت يعني مضت من قبله الرسل وماتوا، فإذا مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، لا، الرسالة مستمرة بعده. في الآية 40 من سورة الأحزاب: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. هنا بقى الله سبحانه وتعالى يخبر مقدما له في سورة الأحزاب الآية 40 بأنه لن يعيش للنبي محمد ولد يبلغ مبلغ الرجولة. يعني ما كان محمد أبا أحد من رجالكم. يعني تخيل بقى لو كان ابن من أبناء النبي إبراهيم أو القاسم على حسب ما يذكر في السيرة على أسماء دول، عاش وبقى بلغ مبلغ الرجال. إذا كان ابن بنت النبي الحسين قال له وعملوه أكبر من ربنا، فبالك بقى يعني لو كان ابن النبي دايركت مباشرة. يعني ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، يعني هنا الله سبحانه وتعالى يخبر مقدما أنه لن يعيش للنبي محمد ولد يبلغ مبلغ الرجال، ولكن رسول الله وخاتم النبيين. يعني هو خاتم النبيين لكنه رسول. ما تقدرش تقول خاتم المرسلين إلا إذا قلت المرسلين من عند الله، لكن هو خاتم النبيين، ختمت به النبي. لكن الرسالة مستمرة بعده بالقرآن الكريم. يعني لما ربنا سبحانه وتعالى يقول وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، الكلام هنا عنه في حياته ثم بعد موته بيظل القرآن الكريم رحمة للعالمين إلى آخر الزمان. ف ده فيما يخص آية 40. في سورة محمد يقول سبحانه وتعالى: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد هو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. دي الآية 2 من سورة محمد. خلي بالك هنا قال والذين آمنوا وعملوا الصالحات، وآمنوا ما قالش وآمنوا بمحمد، لأنه لا يوجد إيمان بشخص، وإنما الإيمان بالوحي الإلهي، وآمنوا اللي هو القرآن الكريم بما نزل على محمد. يبقى احنا عندنا دول 3 مواضع، وبعدين طبعا محمد رسول الله اللي هي في الفتح الآية 29، ودول 4 مواضع التي جاء فيها كلمة محمد
طبعا بالإضافة إلى كلمة أحمد في سورة الصف. يبتغون فضلا من الله ورضوانا، هذا هو الظاهر أنهم يبتغون فضلا من الله ورضوان. سيماهم في وجوههم من أثر السجود، يعني معنى ذلك أنهم كانوا يصلون حتى تركت الصلاة والسجود أثرا في جباههم، وده يعني علامة ظاهرية على السجود، علامة مادية. أما ما يقال في السجود هل في السجود خشوع أم لا، هذا يعلمه الله جل وعلا. لكن احنا عندنا بقى في التدين السطحي والاحتراف الديني بتلاقي الواحد عامل له بتاع هنا وعامل له بتاع هنا، الشغلانات ديت يعني. لكن الله سبحانه وتعالى يعني يأمر بالخشوع في الصلاة، والخشوع في الصلاة بقى ده هذا لا شأن له بالمظاهر. لكن الذين يعني بيقول لك الصلاة ان هي تقرأ قرآن وبس، امال يعني سيماهم في وجوههم من اثر السجود ليه؟ يعني الى اخره. في بعد كده طبعا مهم عندنا جدا، وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظيما. يعني مش كلهم، يعني اولئك الذين كانوا محمد ورسول الله والذين معه، الذين كانوا معه كان منهم ضعاف الإيمان، كان منهم من يعبد الأصنام والأنصاب ويشرب الخمر، كما جاء في قول سبحانه وتعالى يا الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام يا الذين آمنوا. وكان منهم ضعاف الإيمان، وكان منهم من في قلبه مرض، وكان منهم المنافقون، ويكون كلهم كانوا بيصلوا. المنافقين كانوا بيصلوا، يعني يرؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا، وقاموا الصلاة قاموا كسالى. فبرضه بتطلع هنا البتاعة ديت لكن الله سبحانه وتعالى هو الأعلم، هو الذي يقبل الصلاة، لأن هو الذي يقبل الصلاة إذا كانت الصلاة ديت يعني مرتبطة بإقامتها تقوى في القلب بين أوقات الصلاة، ومحافظة عليها بين أوقات الصلاة، وخشوعا في أثناء الصلاة. وطبعا نذكركم بقى بقد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون إلى آخر الآيات الذين هم على صلواتهم محافظون. فمن أجل هذا ربنا سبحانه وتعالى قال وعد الله الذين آمنوا منهم، يعني مش كلهم، مغفرة وأجرا عظيما. ده في سؤال شبيه بإيه، ويمكن برضه يمكن هو من نفس الأستاذ اللي سأل، بقول لي يعني ربنا سبحانه وتعالى رضى عن المؤمنين، وقال لك ربنا سبحانه وتعالى قال في سورة الفتح لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا، الآية 18. فربنا رضى عن المؤمنين اللي هم الصحابة اللي حول النبي. انت بتقول الصحابة منهم فاسقين ومنهم كذا، يا أستاذنا أنا ما بقولش إن يعني ما بقولش إن الصحابة كلهم. أنا اتكلمت قلت كتير وقلت في خطب ومسجلة إن في صحابة مؤمنين وفي صحابة سابقين وفي كذا وفي كذا، لكن فيهم منافقين، فيهم من مرض على النفاق، فيهم ضعاف الإيمان. أما حكاية لقد رضى الله على المؤمنين إذ، اقف عند كلمة إذ هنا تفيد وقتا ومكانا، يعني في الوقت ده ربنا رضي الله على المؤمنين في الوقت ده. بعد كده بقى الرضا الحقيقي لن يكون إلا في الآخرة. ربنا سبحانه وتعالى يقول إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئكم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. دي البينة الآية 7 و8. يعني معنى كده الرضا الحقيقي سيكون بدخول الجنة. ربنا سبحانه وتعالى مش هيعطي رضا لواحد في وقت معين ويظل ده، افرض بعد كده أخطأ، افرض بعد كده كفر، افرض بعد كده عصي، يعني لا. فهو الرضا الحقيقي هو المحصلة النهائية لتقوى استمرت ومات على أساسها الإنسان مسلما مؤمنا تقيا.
وربنا سبحانه وتعالى بيقول في أواخر سورة الفجر: يا أيتها النفس المطمئنة. ده في كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم. آخر الآيات: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جناتي. فرضا الله سبحانه وتعالى أن يرضى الله عنك جل وعلا برحمته، وأن ترضى عنه جل وعلا وأنت سعيد في الجنة، هذا لن يكون إلا يوم الدين. عليكم السلام أحبتي.